سلام البنات، سلام حباباتي، كراكو دايرين؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا غاية وتكونوا لاباس. انا اليوم نضت الكوزينة، راني غادية مانيش عارفه، تلفت لي واش ندير الفطور. والله الا غير تلفت لي زعما الحق. درت الدجاج هنا يتقلى ومانيش عارفه، واقيلا رايحة ندير، نقول ان شاء الله رايحة ندير الشيفلور، حبيبات نتاع الشيفلور. ابقي تلفت لي والله الا صاي مخي يحبس وراسي يحبس. هنايا درتو يتقلى، درت شوية البصله، خليته يتقلى، ومن بعد نزيد عليه الشيفلور، نزيد عليه المرق وندير الشيفلور ونخليه يطيب. جبت الزروديه رايحة نرابي الزروديه، كانت مقشره، كانت باقيت لي مقشره، نروح نرابيها. هيا ربيت الزروديه كملتها، عاود زدت قصيت السلطة كملتها، نعاود نروح نديرو لها المايونيز صوالح. هيا ربيت la sauce، ها هي رايحة نجيب البيتزا ندير فوقها. ها هي هذه البيتزا تاعي اللي كنت خدمتها من قبل باش تشوفوا مليح تبان ولا لا. بسم الله، انا ندير فوقها غير la sauce شوية فرماج، هذا ما كان. كتجبروها سهلة، تلقاوها سهلة، ما تلقاوهاش صعيبة كي طيبوها وكاع. درت la sauce تاع البيتزا خليتها طيب مليح، وهنايا جيت نرابي الفرماج. الفرماج انا شريت من هذا النوع، ما عرفتش لا مليح ولا ماشي مليح. نروح نربي الفرماج. هاني جيت البنات، هذا وين كملت، هذا وين حطيت العشاء. راني عييت، je suis fatiguée، ما قديتش. شنو نقول لكم صحة فطوركم، تفطروا بالصحة والهنا. وباقينا ما نعرف شحال باقينا نصومو. ماما رايحة تفرق الصيام تاعها. انا هذا هو الطاجين تاع الشيفلور اللي درتو، درت شوية البيتزا مع السلطة مع شوية بوراك. شنو نقول لكم صحة فطوركم، تفطروا بالصحة والهنا. عقبال الفيديو ان شاء الله. ذهب الطمع وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. دائما هالدعاء ما نساوهش. ذهب الطمع وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. صوما مقبولا.